السلام عليكم. دي معانا كيليو 1200 سي سي. تمام. صاحبها مغير ديسك واسطوانه وبليه في شهر 2 اللي فات، بس مش عندي، وكان مركبهم فاليو، والديسك والاسطوانه طالعين كويسين. تمام، مش بايظين. طبعا العربيه طبعا لما جينا طبعا في كده طبعا لقينا البليه طبعا البليه. بص معاك يا محمد، قرب اسمع. تمام، دي البليه. قول لها مكان استنى. تمام، دي البليه ماشي. طبعا البليه لما باظت، الديسك والسنه ده نوعهم كويس، هم فاليو، يعني هم اصلا فاليو. تمام وكويسين. بس لما باظت البليه بوظ معانا الشفه بتاعت الفيلام بتاعت الديسك نفسها. الشفه نفسها اتاكلت. فده ناتج عن ايه بقى؟ صاحبه العربيه رجليها محمله على الدبرياج، فطول ما محمله على الدبرياج، فخلال الدبرياج على طول ايه؟ اللي هو انت لازم تدي اولاني وتسيب دبرياج خالص، وادي التاني واسيب الدبرياج خالص، يعني لازم ادي الغيار واسيبه. تمام. الفكره ان هي بتفضل محمله رجليها على الدبرياج. الحركه دي خلت الشحم اللي جوه البليه كله يتحرق والبليه تسخن، لان انت لما بتسيب دبرياج البليه بتفصل حركتها، بتدوس دبرياج فانت بتحمل على البليه، فالطبيعي بدل الاولاني وسيب دبرياج البليه بتفصل الحركه بتاعتها، وهكذا في الغيار الثاني وهكذا في الثالث وهكذا لكل الغيارات، اول ثاني ثالث رابع خامس لازم لما ادي الغيار واسيب. تمام. البليه بتفصل حركتها. طبعا هي لما بتفضل ماسكه الغيار الاولاني بتفضل محمله ربع الدوس دبرياج، فبتحمل على البليه، وهكذا في الغيار الثاني بتحمل على البليه، وهكذا في الثالث بتحمل على البليه. فالموضوع ده ما قعدش 10 شهور او 9 شهور والديسك والاسطوانه والبليه باظوا بسبب التحميل بتاع الرجل على الدبرياج. يا جدعان لازم اللي يدوس دبرياج، هو خلاص خد اولاني، سيب دبرياج خلاص. خلاص سيبها تاخد سرعتها. لما اجي ادي غيار تاني ادوس دبرياج، ادي غيار التاني وارجع اسيب دبرياج. لو انت حملت على الدبرياج الحركه دي تاكل معاك ديسك واسطوانه، وتاكل معاك بليه، وتبوظ معاك وتحرق في الموتور. تمام. ويعني بص تعمل كذا مشكله في الموتور وتخلي العربيه يعني مش قادره انها تجري بسبب ان انت بتحمل على الدبرياج. ده بالنسبه لموضوع موضوع ديسك الاسطوانه. هو برضو عنده مشكله تانية ان وش التكات فوق بيجيب زيت. تمام. طبعا احنا لسه ما فكرناش. بص يا محمد، احنا اصلا قفلنا ديسك الاسطوانه خلاص الجداد. تمام. فاحنا كده لسه اصلا ما فكرناش الوش بتاع التكهات ده ماشي. واحنا جبنا واحد استيراد وهنبدا ان احنا نقفله ان شاء الله. ممكن تصور ده معلش. يوسف، مفتاح 18 مشرشر او بنحو. طبعا ده اللي هو الاستيراد ماشي. ده احنا لسه طبعا ما قفلناهوش، فكده احنا بنقفل بس الاول ديسك والصاله بيلي عشان نخلص، وخلاص احنا خلاص قفلنا وبنفنش ان شاء الله وربنا يسهل. تمام. لو عايزين تعرفوا اي حاجه، يعني اي حد عايز يعرف اي مشكله او اي حاجه يبعت لي على الصفحه عندي. تمام. او يكتب لي على الواتس او على الفيسبوك، او يرن على الرقم الارضي او يرن على التليفون بتاعي. اي حد يعرف اي حاجه، كهرباء، عفشه، ميكانيكا، تكييف. تمام. مش شرط يجي يصلح عندي، يعني ممكن يسال بس عادي، يعني مش لازم ان هو يجي. يعني لو مش عايز يجي عندي ما يجيش عادي يعني. السلام عليكم.